وحياهم الله، والله يحفظهم، والله منتظرين على هاي حي الاعلام، حي الاعلام، حي الشهداء يسموها. الحمد لله خير، الحمد لله خير. نسلم على اهلنا بذاك الجانب، بيتهم يحيى، كلهم بخير سلامات والحمد لله. والله الجوارين الجوارين كلنا كلنا واحد. الله يحميهم وعلى راسنا وعلى دينهم ان شاء الله. هذا خبز. الحمد لله، كل ما فينا الحمد لله، الحمد لله. حي العمليات الخاصة ونحن زينين الحمد لله. الفرقة الذهبية جو حررونا وماكو شيء وكلتنا بخير الحمد لله. والله يسلمهم ويحميهم لولدنا هذول جو هنا. والله محاصرينا واسرى عندهم، ولا اكل ولا شرب ولا روحه ولا جيه، وولادنا ما يقدرون يطلعون باب الحوش. والله معذبينا. الحمد لله، الف الحمد لله. ولدنا انتم يابا جيتم هنا، الحمد لله يابا على سلامتكم. والمنطقه زينه كلها وما بيها شيء وما حد مضر الحمد لله.